хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. بيترو بيتزوج من ليديا، بس على عكس ما كان متوقع ليديا ما بتموت. أكسانا بتجمع كل أهل الضيعة بالساحة وبتقنعهم إنهم يسامحوا فيودور. شركاء أكيم ما بيلاقوا بيترو بالبيت وبيرموا أولغا جنب بيته، وفيودور بيلاقيها. أوسيب بيقدر يحصل على خاتم السلطان بطريقة غير شرعية. كوليشوف بيجيب آلتان وماريسا على تركيا، بس لايف بيضل عم يتحرش بماريسا. فيودور بيقدر يقنع ليبوشا انه تعالجها لأولغا. أولغا، بس اتحملي ورح تصيري أحسن. كيف بدي أعيش من بعدك؟ بعرف إني مذنب وعندي أغلاط كتيرة، بس يا ربي هي ما دخلها. أنا ما عاد أغلط لا بالفعل ولا بالقول بعد اليوم يا رب. ارحمها يا ربي. خلاص رح أرجع لبيتي، لمرتي ولابني. يا رب خلي أولغا تعيش، أنت القادر على كل شيء. تفضلوا يا أهلا وسهلا. أنا بتشكركن من كل قلبي لأنكن لبيتوا دعوتي على الغدا اليوم وجيتوا على بيتي. بالنسبة إلي شرف كتير كبير إني استقبل أشخاص محترمين مثلكن. بتوقع حضرتك السيد إبراهيم، ما هيك؟ أي نعم، ووصلت توصية بحضرتكن من قبل ميت بيك، وهي تعتبر أفضل تزكية ممكنة. تشرفنا. اسمح لي إني أعرفك على رشيد بيك. هو مثلي تماما، تاجر أبا عن جد ومجتهد ومهتم فوق ما بتتصور بالتجارة مع الروسيين. تشرفت بمعرفتك. أهلا وسهلا. وهلأ تفضلوا لو سمحتوا، ارتاحوا. اسمح لي يا سيد كوليشوف، بس نحن حابين أول شي نسمع شو اقتراحاتك. مثل ما بيقول المثل، دق الحديد وهو حامي أحسن. شوف، هاي الجدول، تفضل يا بيك، وهي النسخة لألك. تفضل راعى مهلك. طبعا كل البضاعة يلي بجيبها من أجود النوعيات. هذا فرو صح؟ نحن منستعمل فرو البايكال، فرو كتير فخم. الإمبراطورة بنفسها بتلبس منه. لحظة واحدة ماريسا لو سمحتي تفضلي. على فكرة هالنسبة كتير معقولة. وهلأ اسمحوا لي إني أعرفكم، هاي بتكون زوجتي الغالية ماريسا. هاد هو الفرو، مثل ما نكون شايفين خفيف كتير.
وطري مثل جلد الولد الصغير. ما بيهتري ولمعته كتير قوية. بتمنى يكون عجبكم. هذا الفرو بأوروبا بيطلبوه بشكل دائم، على طول بيوصوني لحتى أجيب لهم منه، بس أنا ما راح أبعته لأوروبا، راح جيبه لهون لعندكم. يعني ما عجبتكم البضاعة؟ بس الفرو اللي عندي ذهب. اسمحوا لي بدي استأذن. ما مشكلة إذا ما عجبكم الفرو، خليني ورجيكم البضاعة الثانية. في عندي كافيات. استني ماريسا، شو رأيكم؟ ما بيصير تعدي معهم. شو عم تقول؟ هون بتركيا ما بيصير إنه يجتمعوا النسوان مع الرجال على نفس الطاولة، وبيعتبروها إهانة كبيرة. ومين قال لك إنه هالشي بيهمني؟ ألتان، طلع لعندي كوليشوف ما رح ينتبه. ماريسا، نحن عطينا وعد. اشتقت لك يا روحي كتير. خلصنا ماريسا. إذا بدك أنا بروح معك. اتركني بحالي وإلا رح أزعجك. يلي بحاجتك عن جد هو أنا. رح تصيري ملكي. ساتان، كتان، قطران، العسل، القنب، تقريبا كل شيء منتاجر فيه. شكرا يا سيد كوليشوف، نحن منقدر استقبالك إلنا. من خبرك بس ندرس العروض. لوين رايحين؟ لسه بكير، ما لحقنا نحكي بالشغلات المهمة. ما شفتوا باقي البضاعة؟ رح يجيبوا المقبلات. راحوا، كل شيء عملته راح على الفاضي. ليش ما عجبون شيء؟ كل هاد بسببك. لوين رحتي؟ ليش ما اهتميتي بالضيوف؟ هيك الزوجة بتعمل مع زوجها؟ خجلتيني قدامهم. مو هي المشكلة. لكن شو؟ عندهم ما بيصير إنه النسوان والرجال يقعدوا على نفس الطاولة. وانت شو عرفك؟ ألتان اللي قال لي، لهيك هو نادالي لحتى أطلع بسرعة من هون وما ضل قاعدة. بس صار اللي صار. ألتان؟ هالتافه، وينك ألتان؟ ألتان؟ أنا هون يا بيك. ليش ما خبرتني إنه المرأة ما بيصير تقعد مع الرجال على طاولة وحدة؟ لأنه أنت ما سألت. يعني ما خطر لك إنه لازم تخبرني؟ ولا بدك لحالي أعرف العادات هون؟ قل لي هلأ شو رح أعمل؟ هلأ بيقولوا إني قللت من احترامهم، وأكيد ما رح ينصحوا أي حدا إنه يتعامل معي. هلأ شو بدي ساوي؟ كون مطمن يا بيك، هالأمور ما بينتبه لها غير الرجال الكبار، أما الشباب متسامحين وبيهمهم الربح وبس. وين هالتجار؟ أنا بجيبهم. وقف ألتان، من فترة حضرتك وعدتني تسمح لألتان يعلمني فنون القتال. تعلمي شو ما بدك، ما لي علاقة. ألتان علمها اللي بدها إياه. روحي على المطبخ شوفي شو صار معهم، لأن بلشت تحس بالجوع. أنا مو خادمتك. بس لايف وينك؟ يلا اشربي الدواء. حاولي انك تشربي، بعرف انه طعمته مرة كتير. حاولي مشان الطيبة. ايوه هيك تمام. خذ مني، امسكها. خلص ارتاحي. كأنه صار تنفسها منتظم، مو منتبه؟ إيه صحيح، وهلأ صار لازم ترتاح شوي. بس انتبهي ما تنعدي منها. لا تاكل هم، ما عم نتباوس. بهالمرض ما في داعي تبوسيها لتنعدي. أكسانا عندي مشوار ضروري، اعتني فيها. بتقدري تعملي هالشي؟
ليش لما جبتها سألتني؟ ما عرفت وين بدي روح فيها. طبعا فيك تروح، أنا بنتبه له. بس لوين بدك تروح؟ لعند حرس الحدود، خليهم يقرروا مصيري. مو مهم، سامحوك وخلصنا. انت طلبتي شيء؟ لا أبدا، أنا بس حكيت لهم يلي صار وهن قرروا هذا الشيء. بتشكرك. مو أنا يلي لازم تتشكرها. آسف، بعرف إنه وجودها هون غلط، لهيك قررت حطها ببيت ماريسا اليوم. بكل الأحوال هداك البيت فاضي. ومين بده يهتم فيها هنيك؟ أنا موجود. ليش الزعيم ما عنده شغل؟ وعدتك انتبه لا فيك تروح. أنت كتير منيحة يا أكسانا. لا تحكي هيك، يلا روح. هلا بفكروا حراس الحدود انه الزعيم هرب. انا رح غير لها تيابها. يعني معقول رح تقضي كل الشتوية هون؟ طبعا لا، بدي استغل أي فرصة رح تصح لي لحتى أرجع سافر. ولا تنسى إنه في عنا عرس كمان بتركيا رح نعمله، لهيك رح نشوف بعض. كنت حابب أعرف منك شو عم يستنى يقول. قصدي قول شو هو مستقبلها، لأنه صار مرتبط بمستقبل جولي خان. أنا بعرف منيح شو حابب تفهم، وماني شايف أي صعوبات. مثل ما بتعرف جولي خان هو الوريث المتوقع للسلطان، بس يمكن يكون في قدامنا أكثر من معركة، لهيك لازم نجهز حالنا لحتى نربحها ويقدر يوصل ابني للسلطة. تقدر تعتمد علي بأي شيء. اسمعني شوي مصطفى، أنا بعتذر لأني عصبت وما قدرت أتمالك أعصابي، بس كنت خايف على مستقبل بنتي. نحن لازم نتحد بأسرع وقت مشان مصلحتنا. شكرا كتير إلك يا باشكوت، صدقني مساندتك إلي بتعني لي كتير. لليوم ما كان فيني اعتمد على أي حدا. فعلا، يمكن لو كان في عندك وريث تاني كان أحسن لك، وكنت صرت أقوى، ورح تزيد فرص وصولك بشكل كتير كبير، وتورث عيلتك منصب السلطان. من زمان يا ما حلمت يكون عندي ولدين. شو بدنا نعمل؟ مو طالع بإيدنا أي شيء، وهلأ ما عندي غير جولي خان. شو بيعرفك؟ بجوز صارت كلنا غلطنا ونحن شباب، ولا شو رأيك؟ ما فيني أنكر هالشي، أكيد كلنا غلطنا بشبابنا. ايه، كل واحد في له نزواته، بس أنا ما بعتبر هذا ذنب. من مين ممكن جيب وريث العيلة؟ يا ترى من زوجتي ولا من الجواري؟ مو مهم، بس نحن بنتمنى وإن شاء الله بصير في عندي أولادنا ذرية كبيرة وصالحة يا مصطفى. إن شاء الله. اسمعني يا مصطفى، أنت بتعرف إنه بالعادات مفروض إنه العريس ما يشوف عروسته أكثر من 3 مرات. أنا وآيقول رح نسافر، ومثل ما بتعرف صار لازم نبلش بالتحضيرات لمراسم العرس. لازم يكون بعلمك إنه بيتي وخدمي كلهم رح يكونوا تحت أمرك. بتشكرك. طيب شو رأيك إنه آخذ معي قبل ميد؟ هو عنده خبرة وأكيد رح يفيدني، وبيقدر يتواصل مع بيتك هنيك. ما عندي أي مانع، ورح أعطي فوراً أمر بهذا الخصوص. شكراً مصطفى. أنا بتذكر شفتك بالمطحنة عند الست كلاديفيا. ايه يمكن، على الأغلب. وليش هيك مزعوج؟ عندي أسبابي. طيب خبرني، بلكي بترتاح شوي لبينما أنا ضبط السرج تبع الحصان. ما بعرف شو أقول، ما في شي ظابط. كنت ناوي سافر
بس ما في مصاري. وكنت عم دور على واحد بس سافر وصار بيناتنا بحور. وهلأ ما ضل عندي غير روح على المطحنة وعدت الأكياس. انت اهم شي ما تيأس. احيانا بيخطر لك انه اسوأ من هيك ما عاد فيه، بعدين بتكتشف انه في ظروف اسوأ من يلي عم تعيشها. المهم انه يضل عندك امل. بالنهاية ما حدا بيعرف قدره شو مخبيله. كثير احيان بيكون الشخص عم يدور على سعادته، بس بالحقيقة بتكون جنبه مو شايفها. مزبوط حكيك. ليك في حدا جاي لهون. حلو كتير. يلا طالعوا كل شي في بجيابكن. ما بدي عيد يلي قلته. وانت؟ أنا ما معي شي. فرجيني ايديك لشوف. وقف عندك. طيب خلص لا تقوس، أنا استسلمت. يلا افتل على مهلك. فرجيني ايدك. يلا. من وين صاروا؟ مو من حدا. احكي الحقيقة. أعطتني إياه أمي وهو ذكرى غالية كتير من أبي. من أبوك؟ أنت بتعرف مين بيكون؟ إيه بتوقع. بترجاك تسامحني، ما كنت بعرف حضرتك. بترجاك سامحني. خلص قوم. شكرا لك يا بيك. شو بتحب إني نادي لك؟ كانوا بتركيا ينادوني يوسف، وهم بروسيا أوسيب. أنت شو اسمك؟ اسمي محمد. إذا بتسمح لي بقدم لك حصاني. طيب رجع المصاري للفلاح لأنه كان كتير منيح معي. مسك. أنت من وين بتعرف هذا الخاتم؟ من زمان كنت أتعلم عن جوهرجي القصر، وبوقتها فرجاني كنز السلطان. وهالخاتم من هنيك مستحيل ما أعرفه. ليش أبوك ما خبرك قصة هذا الخاتم؟ أنا أبداً ما شفته. ولدت هون لأنه أمي روسية، وسر الخاتم اندفن معها، بس مرة قالت لي إنه هالخاتم ذكرى من أبي. الخاتم بطريقة واحدة ممكن يوصل لهون، إنه السلطان بيكون هداه لأخوه مصطفى بيك. معناها أبوك مصطفى بيك. عن جد؟ أنا كمان عم أقول هيك. وبما إنه السلطان ما عنده وريث مناسب، لهيك بيورث العرش ابن أخوه. قولي خان؟ أو لإلك يا بيك. كنت عارفان إنه ناطرني قدر ما بتوقعه. وأنت يا محمد بشارة الخير. بدي إياك تكون مخلص إلي ورح أطمرك بالذهب بس أوصل للسلطة. حياتي كلها فداك يا أسيب بيك. احكي لي كيف وصلت لهون؟ في مرة اختفت سوارة من كنز السلطان وكانت غالية ونادرة كتير، ووقتها اتهموني أنا بسرقتها وحكموا علي بقطع راسي. بس السجان بوقتها ساعدني أهرب، ومن يومها أنا متخبي بروسيا. وين السوارة هلأ؟ بمكان أمين بالقصر، وما بعرف كيف أوصل لها. طلعت مو سهل يا محمد. أنا محظوظ إني التقيت فيك. عندي أخبار مهمة بتمنى تكون منيحة. أبوك بده يبعتني على تركيا،
أنا رح أرافق باشكورت بيك وعيقول. شو هالحكي هاد؟ وما عنده حدا غيرك لحتى يبعته؟ روحي. كيف يعني هيك؟ وهلأ مين بده يدور على ماريسا؟ شو هاد؟ وغير هيك مين بده يجيب لي مشروبي؟ أنا ما فيني أقعد من دون مشروب ولا لحظة. ايه بس ما بقدر ناقش أوامر أبوك بالمرة. دائما بيعمل معي هيك. معلش روح جهز حالي. لا استنى شوي. شو بدي أقول؟ بتجيب لي صندوق مشروب وبدي بنات. بس يا بيك رح تكون آخر مرة. بس يا بيك كلهم هون أبوك وباشكورت وأيقول شبك. مو مشكلة، لا تخاف رح كون هادي. المنطق تعمل هالشي بعد ما تسافر أيقول. أنا ما بتهمني أيقول. قبل ميت بترجاك. تحت أمرك يا بيك. بسيطة يا أبي. أهلين رومان. كيفك أكسانا؟ ليش أنت عم تحملي السطل؟ بتتعبي حالك. طيب بستناك تجي تشيله؟ صفري لي وأنا بجي فورا. أنت هلأ ليش اجيت؟ لحتى أشوف إذا بدك أي مساعدة. أنا ماني محتاجة شي، شكراً فيك تمشي. كيف يعني مو بحاجة وأنت عم تحملي هيك شغلات تقيلة؟ عم احكي عن جد، أنت ما لازم تكون هون وأنا ماني بحاجة مساعدة أبداً. أكسانا هالشي أنا بقرره، وين لازم كونوا مع مين، تمام؟ شكراً لمساعدتك. فيك تروح إذا بدك. أكسانا شوفي، هذا إلك. من زمان كنت بدي أهديكي إياه بس ما كان عندي الجرأة. أنا اخترته. عجبك؟ حلو كتير بس ما بقدر أخده منك. معناها ما عجبك؟ بالعكس عجبني كتير صدقني. أنت شاب منيح وطيب بس ما في داعي تجي لعندي لهون. أكسانا ممكن ما تصديني؟ أنا بحبك لأنه بس ما بيصير هيك. أكسانا أنت مانك مبسوطة معه، معناها هو ما بيحبك. أنا رح أحملك على كفوف الراحة وحبك من كل قلبي. كيف عم تحكي هيك معي؟ أنت شو مفكر حالك؟ مين هي؟ هي قرايبتي عندي وكتير مريضة وما فيها تقوم. وبتقولي لي ما بدك مساعدة؟ قولي لي شو بدك أعمل؟ ولا شي، أعمل لك روح من هون وبس. هلأ بيجي فيودور وما في داعي يلتقي فيك. طيب انت لوين رايح؟ أنا رايح سكر المستودع. وأنا رح ودي لليديا الشوربة وشوفها. وهيك بتكون عرفت عن قواعد الشحن يلي نحن بنستخدمها. ما تقلق، كل شي رح يمشي مثل الساعة وأحسن. أنت بس لحق بعت لنا الضاعة لهون.
بس ما يكون عندك مع إيفان وداريا مشاكل. انت لا تاكل هم. انا بيعتبروني هلا الصهر المحبوب، رح يساعدوني بيلي بطلبه مثل ما قلت لك. من يومك عندك هواية تلعب بعقول الناس وتقلبهم ضدي. خلص بكفي. شو الفايدة انه نضل عم نتذكر الايام الماضية؟ صح. ايه. اسمع بيترو، نحن لازم نضل سوا لمصلحتنا. ليديا حبيبتي، جبت لك شوربة الدجاج مشان تشربيها. مو جاي عبالي. ليديا شو عم بتقولي؟ من وين رح تجيبي القوة؟ ماما. نعم. وين زوجي؟ شو؟ زوجك؟ ما عم يقعد كتير، بضل مشغول على طول. بناديله؟ لا، ما في داعي إنه نزعجه هلأ، هو منيح كتير ما هيك؟ ايه ليديا هو منيح كتير، عاجبه لأبوكي وأنا كمان. يلا بنتي لازم تاكلي. ها؟ بيترو. نعم. اسمع، سؤال من الماضي، وين زليخة؟ بحلف لك ما بعرف وينها. عم احكي بكل صراحة، هون ما أنا موجودة، وإذا مو مصدق فيك تتأكد. مصدق، بس لحالها ما فيها تهرب، مين ساعدها؟ كلامك مزبوط، بس مين هو؟ ما عندي أي تصور. منشوف. استنى أخبار مني. تمام، مع السلامة. طيب. إذا بدك تضل، أنا بحكي مع باشكورت، هو رح يصير يدفع لك، أما مع حراس الحدود دبر حالك. كيف صارت؟ نامت. مبين إنه صارت أحسن. لبوشا إجت وقالت هيك رأيها كمان، إنه هي تحسنت. ممتاز. شو صار مع حرس الحدود؟ الوضع منيح، اتفقنا على كل شيء، وبكرة في عندي دورية. منيح إنه نحل الموضوع. فيك ترتاح، أنا موجودة وليبوشا عم تساعدني. أكسانا قولي لي، بتقدري تسامحيني؟ إذا بتسامحيني بحلف لك ما عاد أطلع على بنت مين ما كانت تكون. تضحيتك هي مانا ضرورية. ما في حدا بيقدر يحب حدا غصب عنه، وبس تصير أولغا أحسن. أنا أكيد ما رح وقف بطريقك، فيكن تكونوا سوا. حتى رح أتمنى لك الخير. يا ولد، تعال هون. شو بدك؟ انت ليش واقف عندك؟ عندي شغلة هون. أيوة. طيب بدي أسألك سؤال. في مرة هون ساكنة بهالبيت، شعرها غامق، تعرف هالشي؟ أنا من زمان ما شفتها. أها. طيب. يا عم إذا بدك في عندي رسالة يمكن تكون بتهمك. رسالة شو؟ للمرة نفسها اللي عم تسألني عنها. ورجيني. بدي 10 روبل. هذا مبلغ كبير، لازم شوف عشو عم ادفع. مو المصاري بالأول.
في عندك مستقبل ولا؟ هات لشوف. عن جد شو بدك بالحكي؟ بروسيا ما بتلاقي هيك حلويات مثل اللي هون. ليش ما عم تاكلي؟ مالي متعودة آكل حلو بنوب. مبين منيح لأنه أسنانك بيضة. تعرفي كيف قبل كانوا يختاروا العروس؟ كيف؟ كانوا يتطلعوا على أسنانها. إذا غامقين معناها بتاكل سكر كتير، وهذا بيعني إنه هي من عيلة غنية وعندها مصاري. بس إذا كانت أسنانها بيض مثل أسنانك بهالحالة كانوا يبعدوا عنا فوراً. ما كان حدا يقبل يتزوج بنت فقيرة. ليش مرتك كانت من عائلة غنية؟ وانتي شو رأيك؟ لما تقدمت لها أعطوني مهر سفينة، وكمان أعطوني شغلات تانية، بس كانت لما ينحط الحلو ما تقاوم. كانت مثل السكر وحتى أحلى. أحياناً كانت تحط الأكل ونقعد على البرندة لحالنا ونحكي ونحلم. كنا نمضي الليل بطوله. كنت حبها كتير، كانت روحي، وهي لهلأ كأنها عايشة قدامي. شو كان سبب وفاتها؟ ما حدا بيعرف. نامت وما عاد فائت. حبيبتي لوبوشكا. بنتي حبيبتي. أهلين بابا. نحن بكرة لازم نسافر. هالحكي عم اسمعه من وقت وصلنا، كل يوم أنت بدك تسافر. هالمرة غير، هذا آخر كلام عندي. إيه يا بنتي، قررت إنه يتأجل العرس. بابا شو عم تساوي؟ كل مرة بدك تأجل لي هذا العرس، يعني رأيي أنا ما بيعني لك أي شيء؟ يا روحي أنتي، أنا ما عندي أغلى منك أبداً. بترجاك بابا تسمعني، أنا بحب غولي خان وحابة إني أكون مرته. أنا حالياً ما بقدر أقلك شو هو السبب، بس لمصلحتك لازم يتأجل. ومشان شو؟ حتى احتمال كبير إنه يلتغى. هلأ المهم إنه عيلة مصطفى ما رح تورث السلطة ورح تحل عليهم النقمة. مو مهم، أنا قلت لك إنه بدي أكون السلطانة بابا. شبك؟ يعني بدك تكوني فقيرة هيك ناوية؟ فكري شوي شو رح يصير فيكي وبولادك إذا قرروا إنه يطالعوا أبوهم من القصر كله ويقلعوه، أو يمكن ينفوه أو يعتقلوه. وقتها شو رح يصير فيكي؟ المهم جهزي حالك. غولي خان بغرفته. بغرفته، بس ما فيك تفوتي لعنده. وليش بقى؟ في شي بدي أقول له إياه. الوقت هلأ مو مناسب، الأفضل تروحي وتجي بوقت تاني لو سمحتي. بعد عن طريقي أحسن لك. كيف صدقت يلي حكى لي إياه؟ قديشني غبي. يا خانم سامحيني يا خانم، صدقيني غولي خان
ما بيستاهل حتى شعرة من راسك. بكرة رح نكون بعاد كتير من هون، ومع الوقت رح تنسيه. أكيد رح يجيك عريسة بتستاهلي أكتر. أنت ما رح تفهم. يا إلهي أنا عبدك الفقير، عم أعترف لك بكل الذنوب يلي عملتها ويلي بستاهل إنك تعاقبني عليها. سامحني على ذنبي الكبير بترجاك. أنا ما قصدته، أنا ارتكبته من دون أي وعي مني. رحمتك يا رب، بتمنى إنك تغفر لي كل ذنوبي. أنت الغفور، سامحني يا إلهي. هذا الشيء الوحيد يلي بتمناه، وحدك القادر على كل شيء. تقبل دعائي وارحمني من العذاب. يا رب رحمتك تغفر لي هذا الذنب ونجيني من يوم الحساب العظيم. أنت أرحم الراحمين. ألتان، شو جابك لعندي؟ كون مطمن، ما حدا شافني. مو مهم إذا حدا شافك ولا لا، أنا أعطيته كلمة. قديش كنا بعاد عن بعضنا وما صدقنا إنه رح نلتقي. ممكن تقلي ليش بعد ما التقينا أنا وياك سوا ما عم نقدر نكون مع بعضنا؟ ما نحن أجينا على تركيا لحتى ما نفترق أبداً؟ معقول يعني تكون كلمتك أغلى من حبنا؟ أنت بطلت تحبني؟ مو هيك ماريسا، ما بعرف كيف رح أشرح لك الموضوع. بدي إياكي تفهميني، كلمتي هي أنا. إذا بخونها بخون حالي. هذا اللي بهمك؟ وشو أنا لكان؟ فكر فيني شوي. عم فكر وما عم تروحي عن بالي لحظة واحدة. بس إذا حدا شافك هون ممكن أنتي تنأذي. شو بدهم يعملوا لي؟ ما بعرف، المفروض نستنى. فهميني، نحن ما لازم نخاطر. روحي، بترجاكي تروحي. أولغا سيفيلفينا المحترمة، وصلني شائعات إنه حضرتك كنتي عم تسألي عن مصير فيراتشكا كامسيكوف وشو اللي صار بابنها. كوني صديق لعائلة كامسيكوف لقيت حالي غصب عني بعرف تفاصيل حياتها الحزينة. ديمتري ابن فيرا عمدوه وعطوه لعائلة أجيف اللي ما كان عندهم أولاد، وبعد فترة إجاهن ولد وسموه أوسيب، ولأنه ما كان عندهم رغبة يربوا الولد اللي تبنوه باعوه لوسطاء أتراك. بس ابنهم اختفى بنفس السنة اللي باعوا فيها الولد.
يا إما سرقوا تجار العبيد يا إما الأتراك. قبل ما يموت أجيف كتب لوالد فيرا رسالة اعتذار وخبروا بكل التفاصيل يلي بيعرفها عن الجنرال التركي آصف باشا، وإنه أخذ ديمتري ليعملوا انكشاري. آصف باشا. قلي شو هاد؟ عم تتمسخر علي؟ شو هالحكي؟ مو بدك تدافعي عن حالك؟ انتي مرة وايديك ضعاف، بأي خناقة الزلمة رح يتغلب عليكي، واللي رح يساعدك انه تكوني قوية وتتغلبي عليه هو سلاحك القوي. فكرت في سيوف وسكاكين. بس انتي اكيد ما فيكي تضلي حاملة سيف على طول، واذا كنتي ذكية الشوبك رح يكون اخطر من الخنجر. برافو، تعالي. المبدأ بيضل واحد، إذا سكين ولا شوبك تذكري 1 2 3 4. 1 2 3 4. يلا دافعي شبك. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. ما تطلعي بعيوني أبداً، اطلعي جوات خصمك. شبك؟ أنا بدي أعرف، حبنا خلص انتهى؟ ماريسا، نحن هون لتتدربي. لا، بدك تقلي. أنا كنت عم فكر امبارح بالليل نحن شلون وصلنا لهون، شلون وصلنا لهون، وهلأ بدي أعرف الحقيقة. يمكن معك حق باللي عم تقوليه، كل هاي الشغلات مانا لإلي. طيب وحبنا؟ تعرفي أنا محارب انكشاري، علموني على طول إنه أخدم سيدي وأقتل أعدائه. شو هالحكي؟ أنت إمتى كنت انكشاري؟ كنت دائما، وهلأ أنا عندي سيد جديد وعم بخدمه. بس أنت بتحبني، متأكدة من هالشي وما فيك تنكره. هذا الشي بيخليني أضعف. لوين؟ أصحك تحصبي، لازم تقاتلي بكل برود وإلا بتخسري.